Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. شحال تكونوا كامل ملاح ما عاد السخانه والحاله. ديزولي داكم تسمعوا في الحس تاع لاكلي ماني حل الباب باسكو امبوسيبل نفيلمي فيديو وسخانه. لا شامبر تاعنا تولي حمام عشيه. ليسونسيال درت لكم هاد لو ميك اب لوك، حبيت نخلط شويه في لي كولور. جي يوتيليزي لا باليت زولو دو شي جوفياس بليس. شحال حابه نسيها، قلت نبدا بالعقل نخلط في لي كولور. جي يوتيليزي هاد لي دو كولور عمركم بلي جادور. قلت نبدا بالعقل ونزيد ندير لكم ان شاء الله بلوس دو توتو بهاد لا باليت اي دوطخ باليت، وندير لكم دي توتو دي توتو كولور ان شاء الله هاد الصيف. اي بيان سور ندير لكم الشويه ناتوريل اي تو. جيسبر يعجبكم لو توتو. سي ان فوا اوف باسكو فوالا سي ان فوا اوف باش تجي رابيد لو توتو. جيسبر يعجبكم. ما تنساوش ديروا ان بتي بوس بلو وتابونيو في لاشين. وتاني نسيت كامل باش نقولكم ميرسي بوكو بور لي 100,000 كا. لحقنا 100,000 كا. ثانك يو سو ماتش ومرحبا بكم كامل اللي جيتو جدد. مرحبا بكم في لاشين تاعنا، وان شاء الله يعجبكم لو كونتوني تاعنا. اي فوالا اذا عندكم كاش فيديو حبيتو نديروها لكم اكتبوا لي في لي كومونتير وان شاء الله نديروها لكم افيك غران بليزير. دوكا نخليكم مع لو توتو. Alors les filles, بديت بلا crème hydratante هادية de chez le petit Marseillais. هذا c'est une nouvelle crème hydratante نسيي فيها et jusqu'à maintenant عجبتني خفيفة تدخل ديريكت في لابو. سورتو دوكا مع الصيف تو ما نحملش حاجة بزاف ثقيلة في لابو تاعي باسكو نعرق. ومن بعد le deuxième produit c'est une base. هذه la base de chez Bourjois, c'est la Healthy Mix base anti-fatigue. C'était la première fois سيتها et franchement عجبتني. جا genre نحت la fatigue voilà. لو تان تاعي ولا بلو ان بو بلو لومينو على واش كان. درتها في لي زون اللي عندي لو مارون ايتو تحت عينيا لو كونتور دي ليفر ايتو و جو لي ماسي في كامل لو فيزاج. جو بونس راهي تبان في لا فيديو بلي كاين اون بتيت ديفيرونس. وهذه لاباس تقدروا ديروها سوا كي تكونوا حتى ماكيي ولا سون ماكياج ديروها نورمال. ومن بعد بيان سور لو فون دو تي بريفيري تاعي اللي هو لو لوريال انفايبل شنو فريش وير فوالا. تلفت لي لا ريفيرونس تاعو ولا ريفيرونس تاع كاع لي برودوي اللي استعملتهم تلقاوهم دايما في لا بار دانفورماسيون. الوغ سيل فو بلي البنات روحوا ضربوا طلا في لا بار دانفورماسيون. داروها بوغ ان ريزون باش ما تقعدوش تقصوني في لي كومونتير فوالا. ابري درتها بهاد لو بانسو دوك تقولوا لي وعلاش درتي بهاد لو بانسو ما درتيش بان بانسو كلاسيك اللي دائما نديرو به. tout simplement باش تجي لابليكاسيون خفيفه. ما حبيتش اون كوفرونس بزاف عاليه، ما حبيتش نغطي بزاف لابو تاعي، حبيت جوست نونيفي لا كولور دو تان. و جي انسيستي شويه عاود درت اون دوزيام كوش في لي بارتي وين عندي لي سيكاتريس. على بيها نحب انا هاد لو بانسو بور اون ابليكاسيون خفيفه تاع تو لي جور ولا بور ان روندو ناتوريل. اي روح ضربوا طلا الفوق. نحط لكم لو لين تاع لا فيديو تاع لي بانسو اذا حبيتوا تعرفوا اكزاكتومون لي بانسو اللي نحبهم اللي نستعملهم دائما. كملنا لو فون دو تان. دوكا لونتي سيرن كيف مازالني نستعمل فيه هدايا لو لوريال مور ذان كونسيلر. عجبني جو ميلانج دو تانت باسكو فوالا جو فوا با لو بوزوان نشري واحد جديد الوغ كي نخلط هذوك الزوج يجوني بيان. درتهم تحت عيني وكما راكم تشوفوا ان بو بارتو بور إلوميني برك لي بارتي هذوك و لي استومبي بان بيوتي بلندر. جيم بيان استومبي هذاك لونتيسان بان بيوتي بلندر مشمخ باسكو لا تكستور تاعو ثقيله بارابور الفون دو تان اللي درتو من قبل. دوكا اون فا فيكسي لونتيسان اللي درناه اي جو في بروندر لا باليت هذه شي ميك اب ريفولوسيون كما قلت لكم تلقاو اسم لي برودوي كامل في لا بار دانفورماسيون. وديت هذيك لا بودر اللي جايه شويه جون درتها جوست تحت عيني. البنات تركزوا مليح انا في الصيف ما نديرش كامل لا بودر، ما نستعملش لا بودر في وجهي باسكو نعرق ومن بعد نولي نبان كيكي. الوغ ندير لونتيسان جوست تحت عينيا. عاودت ديت لا باليت هذيك جي ميلونجي لي دو كولور تاع البرونزور ودرت لو برونزور بور ريشوفي لو تان باسكو كي ندير الفون دو تان نولو نبانو هكا شويه غوستلي. الوغ عاود درت لو برونزور اي جادور لو برونزور تعرفوني بور ريشوفي شويه لو تان. بور لو بلوش استعملت لا باليت هذه دو شي نيكس فيها بلان دو بلوش ودي هذوك اللي من الفوق سيتي هايلايت سي با دي بلوش. الوغ اذا كنتم تحسوا على اون بون باليت دو بلوش جو كونساي هذيا. اي جي ابليكي مون بلوش نورمال. ان بتي كونساي ما تهبطوش بزاف، بداو في نص عينكم وطلعوا للفوق. انا جنب بيان نطلع للفوق لو بلاش تاعي باش يجبد لي شويه لو فيزاج هكا يبان مجبود
Pour le highlight j'ai utilisé هذا de chez Pixi, je l'adore. يعجبني l'effet تاعو، عنده un effet brillant، تبان لا بو راهي مشمخة، ماشي هذاك l'effet تاع des paillettes تشوفوهم ولا. il est vraiment genre عنده un effet très naturel ويبان هايل. دوكا ندوزو les yeux. Pour les yeux, je vais utiliser deux palettes. La première palette اللي هي c'est une palette de chez Makeup Revolution, la Flawless 4. j'adore هاد la palette، فيها بزاف les couleurs que j'adore، les violets rosés marron et tout. نبدا بلا كولور هادي un peu brique، نديرها في le creux. شوفوا انا دائما نخلي لكم هادي لا بارتي تاع l'application تاع فار بوبيير باش تشوفوا بيان كيفاش ندير. انا دائما جو برون le فار بوبيير نديرو في le creux ومن بعد جيستومب بالعقل. جامي ما نبدا بون كونتيتي بزاف كبيره تاع فار بوبيير، نبدا بشويه ونزيد لانتونسيتي بالعقل، نستومبيه بيان ونزيد، خير من اللي ندي بزاف ومن بعد نقعد نستومبي فيه ساعه. كيما راكم تشوفوا جو بونس راهي تبان درت 3 بارتي، درت شويه ومن بعد زدت شويه ومن بعد جي فريمون انتونسيفي لا كولور. ومن بعد ديت لا باليت هذه دو شي جوفياس بليس. j'adore les fards à paupières تاعهم و je vais utiliser هاد les deux couleurs le jaune et le orange. مي نبدا بالاورانج، نديه في ان بانسو وحبيت الفار à paupières هذاك en fait يبان اورانج باسكو الاخر il est un peu foncé un peu brique، حبيت يكون vraiment orangé. alors كيف les mêmes étapes، عاودت ديت الفار à paupières وهذا il est vraiment pigmenté، ما تحقوش كامل تعاودوا تحطوا البانسو لداخل. et je l'ai bien estampé في le creux. موراها ديت هاد الفار à paupières دو شي مودا، كيف تلقاو لا ريفيرونس تاعو تحت. عباكم من هاد الفار à paupières كي شفتوه هبلت. ديجا انا جادور هاد الفار à paupières تاع مودا لي اي شاين باسكو فريمون يشعلوا و اون بلوس ماشي غاليين بزاف. et je préfère les appliquer بمي دوا باش فريمون تبان لا بيغمونطاسيون تاعهم وما نقعدش نضرب مع لو بانسو. عاودت ديت لا باليت هذيك كولوري، ديت لا كولور هذه جون ودرتها في لو كوان انترن. على بالي سي بيزار مي حبيت اون توش دو كولور و جو بونس تكونوا كامل شفتوا في انستغرام اي تو سي لا توندونس ديرو اون كولور نيون شويه في لو كوان انترن. ديت ابري هاد لو برودوي دو شي ميك اب فور ايفر كيما راكم تشوفوا دي جون باسكو حبيت ندير ان كريون من الداخل وما عنديش ان كريون جون هكاك بور باش نديرو داخل عيني. الوغ ديت هذاك لو برودوي درتو داخل عيني، ما يبانش بزاف هكايا مي اون بيرسون يبان شويه. خلاص هكا نقول لكم لنا لو ماكياج دي زيو. دوكا ندير غير لو ماسكارا. اي بور الماسكارا جي يوتيليزي هذا دو سي لا مارك فرفشه، عجبني بزاف باسكو يطلع لي ميسيل بيان. بون ميسيل سهلين يطلعوا تمتم مي فريمون طلعهم. و لو تروك اللي عجبني فيه سيك ما يسيحش، وي ما يسيحليش في لي كوتي، نقعد به توت لا جورني سون بروبليم. فوالا كملنا لو تان. دوكا ندوزو لي ليفر. جدار كنت فرحانه بزاف كي درت هذاك لو لوك باسكو سيتي با كاع بروغرامي، جو درتو هكا برك قعدت وبديت نفيلمي وعجبني كيفاش جا. J'ai utilisé ces deux produits, un crayon de chez Bourjois et un rouge à lèvres satiné de chez Nars. Le crayon à lèvres de chez Bourjois جاي قريب بزاف لا كولور تاع mes lèvres. Alors voilà, j'aime bien كي ندير maquillage chargé في les yeux نخلي les lèvres un peu nude et naturel. كيما راكم تشوفوا درت لو كريون ابري زدت لو روج على ليفر ماشي بعيد بزاف. كي شغل درت ان كريون زدت فوقو ان غلوس ترانسبارون. فوالا هكا نكونوا كملنا لو لوك. جيسبر يكون عجبكم. انا جي ادوري لو لوك، جي ادوري. اي بيان سور وجدوا روحكم راح يزيدوا يجوا بلوس دو توتو كولوري. جيسبر عجبتكم الفيديو ونتلاقاو في لا بروشين ان شاء الله. باي.